شوف هذا بالسوم، شوفوا بالسوم شو مسوي؟ بوعو ما شاء الله ما شاء الله. هذا يلا يا عاش الحمد لله على السلامة. يلا هاي احتفالنا احنا بهذا السنة بهيجي طيور وهيجي شغلات. هذا واحد هاي واحد 23 سنة 23 حبيبي سعيد حياك. عيد الاضحى المبارك. الله وذكرى يا مشايخ. هذا عيد ابو ابراهيم. هاي اليوم 1/1/2023 بالضبط. يلا كلها دام صيفكم شباب دام صيفكم. ان شاء الله الف خير. يلا حياك. يا مالك.